البنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم غنقدم لكم هذا العصير اللي ساهل، كيتوجد فواحد 5 دقائق، منعش وزوين ومكونات جد بسيطه اللي كتكون في اي مطبخ. كنحتاجوا الخيار والسكر حبيبات وعسل حامضه وشي 7 حتى 8 الوريقات ديال النعناع ونصف لتر من الماء. نبدا بسم الله. كنحاول الخيار نحيدوا ليه هادشي الوسطاني هنا، نقطعوه ونحطوه في الخلاط. بدنا نحاولوا ما امكن هاد الزرع ما يبقاوش، نحيدوهم بحال هاد الشكل. كنضيف واحد 4 حتى 5 المعالق ديال السكر حبيبات، وكل واحد على حسب الذوق ديالو. عصير ليمونه حامضه، واحد 7 ولا 6 الوريقات على حسب كل الذوق ديالو، على اللي كيعجبو النعناع اللي ما كيعجبوش بزاف. ونضيفوا لتر من الماء. ونوضعوا الكل في الخلاط. هاو العصير ديالنا من بعد ما طحناه كيجي على هذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا كيجي عصير لذيذ وزوين ويعني طبيعي بدون مواد حافظه ومنعش في نفس الوقت، ومزيان للسحور لان الخيار كيحتوي على الماء. وبذلك نخليكم على خير، ونتمنى تجربوا الفيديو، وما تنسونيش بجيم بارطاج وابوني وتباركوا على الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.